طيب السلام عليكم يا شباب. ان شاء الله النهارده بقى نكمل كده السويتش، النود بتاع السويتش. نكمل برضو النود بتاع التشينج، في نود برضو اسمها رينج. ان شاء الله كده نتوكل على الله ونبدا فيهم. بس اهم حاجه نصلي على النبي. هتخش هنا على الكوماند ويندو، هتكتب نود ريد، نود شارت ريد. تمام. هو دلوقتي كده هيدينا العنوان. هو ده والله كده انجز يا عم. تمام، هو هيدينا العنوان. اول ما يدينا العنوان هاخد له كوبي واخش على النود ريد الخاص بالبي سي بتاعي. لو حد واجهه مشاكل يا شباب يبقى يقول لي كده ولا حاجه. هناخد ده كده اهو، كنترول سي. تمام. تعال نخش على جوجل، كنترول في. تمام. المره اللي فاتت احنا صنفنا الداتا. يعني مثلا لو عندي مثلا، تعال نراجع بس كده حاجه بسيطه. عندي مثلا انجكت، اتنين انجكت. ماشي، اتنين انجكت. واحد بيبعت لي كده، نبعت لي نمبر مثلا 20 وادوس دون. واحد بيبعت لي 30. تمام. الاتنين هيروحوا يا باشا هيعرضهم في ديباج. ديباج اللي هو بيعرض الداتا. تمام. تعالى بقى لو انت دلوقتي كده دوست ديبلوي. الديبلوي دي قلنا زي ما قلنا كده ان هي عامله زي سيف، وهتدوس هنا على انجكت. هتلاقي الاتنين انت مش عارف مين بالظبط اللي بعت الداتا. انت ايوه انا عارف ان هنا ظهر كلمه 20، بس ما انت ده بتسميه. يعني مثلا ده هسميه سنسور واحد. تمام. وده هسميه سنسور اتنين. تمام. تعالى كده بقى نعمل تعالى نعمل ديبلوي. نمسح بس دولت، وبعد كده واحد اتنين. تمام. انت مش عارف بقى مش عارف مين اللي بعت لك ال 30 ومين اللي بعت لك ال 20. ده الطبيعي يعني، منطقيا لازم ما تبقاش عارف اصلا. فانا عايز اصنفها، عايز اعرف بقى بالظبط مين اللي بعتها. خلاص، تيجي هنا كده تخش على الانجكت. هتلاقي حاجه عندك اسمها التوبيك. التوبيك ده كانه الموضوع. فانت مثلا هنا هتسمي ده مثلا كابيتال مثلا. خلاص، كابيتال ده عرفت ان هو السنسور واحد، ده حاجه خاصه بسنسور واحد. تمام، تدوس دون. بعد كده تيجي عند السنسور اتنين، هتلاقي برضو عنده التوبيك. هتختاروا بي مثلا، بي كابيتال مثلا، وتدوس دون. دلوقتي لو كابيتال، التوبيك بتاعك جه فيها حاجه اسمها كابيتال، خلاص انت عرفت انه ده جاي من لو جه فيها حاجه التوبيك هنا جه بي كابيتال، خلاص انت عرفت ان المسج دي جايه من السنسور 2. تمام. لا، انا هجرب برضو معاكم حاجه شوف ديبلوي. مش هلاقي حاجه اتغيرت. هدوس مثلا اهو، مفيش حاجه اتغيرت. ليه؟ ان انت كده مش بتقرا الرساله كلها، انت بتقرا الرساله بتاع البيلو. ازاي عرفت انت بتقرا بتاع البيلود؟ هتخش كده على الديباج. هتلاقي الديباج بيقول لك انا بعرض لك بس البيلود. لا، قول له انا عايز. هتلاقي حاجه عندك اكسبريشن، ممكن تعمل معادله رياضيه، والمعادله بناء على المعادله دي آه تطلع الرساله. ده مش سكتنا خالص. تعالى قول له. هتلاقي اختيار عندك تاني كده بيقول لك كومبليت مسج اوبجكت. انا عايز المسج كلها. تمام، قول دوس دون. تمام. ديبلوي بقى. تعال بقى نشوف دلوقتي كده التغيير. سنسور واحد المفروض يبقى سنسور واحد التوبيك تمام. طب سنسور اتنين هتلاقيه التوبيك بي، وبعت لي 30 اهو. تمام. تعالى بقى تعالى بقى نكمل في موضوع تاني. تعالى بقى نتكلم اهم طبعا فانكشن هنا اسمها الفانكشن دي، اهم فانكشنز. فتعالى بس نخش في سويتش وتشينج، وهيبقى عندنا حاجه اسمها رينج. دولت الثلاث نود اللي احنا هنتكلم عنهم النهارده باذن الله. طبعا الفانكشن دي هتبقى في فيديو لوحده، عشان دي اصلا هتبقى طويله وبتاع، وفي حاجه اسمها ستور مسج، ستور داتا، وحوارات كده. فاحنا تعالى نبدا النهارده بالحاجات البسيطه كده. تعالى مثلا نبدا بسويتش. تمام. تعالى مثلا السويتش دي بتعمل انت مش عارف حاجه، دوس عليها. شوف، حاول تفهم بتعمل هتلاقي حاجه بيساوي، بيقول لك البيلود ماشي، وفي يساوي كده، ولو دوست عليها هتلاقي فيه زي كونديشنز كتير. تمام. وفي حاجه بتتكتب هنا مثلا. طيب انا مش عارف بتعمل ادوس عليها. وهتلاقي حاجه عندك كده زي كده. اعذرا بس يا شباب. زي ما قلت لك، انت مش عارف مثلا الفانكشن السويتش دي بتعمل
هتيجي هتدوس عليها مثلا كده وتلاقي حاجه عندك اسمها زي بوك كده او هيلب. هتدوس عليه هتلاقي بيقول لك ايه دي، دي بتعمل كذا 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 كذا. طبعا ايه الكلام ده مش هيمشي معاك، انا اقول لك هي بتعمل ايه باختصار. تعالى مثلا هتدوس عليها كده مثلا هتلاقي ايه في زي كونديشنز كتير، وعندك هنا البيلو. تمام حلو قوي. طب تعالى نعمل حاجه كده، تعالى كده نجرب. تعالى نجيب انجكت، هي بتعمل بالظبط كانها كومباراتور. بالظبط هي كومباراتور بالظبط، بتقارن اللي انت عايزه. يعني مثلا تعالى كده ندخل الاثنين عليها. هنقارن مثلا ارقام في الاول. تعالى كده دوس كده على البيلود، انا عايزه ارقام. وهتختار نمبر، تختار مثلا نمبر مش عارف 12 ده ماله معايا 20. ونخلي ده 30. تلات نمبر، نكتب 30. حلو قوي. ماشي حلو قوي. طب ماشي احنا عملنا اهو اللي انت قلت عليه، وعملنا 20 وعملنا 30. تعالى بقى نخش على السويتش. تعالى مثلا احنا عايزين ال 20 لو المسج بتاعتك بتساوي 20 تروح في حته، ولو المسج اقل بتساوي 30 تروح في حته تاني. يعني برضو بتعمل تصنيف للداتا. يعني برضو ازاي مش فاهم. طب هقول لك على حاجه. تعالى كده هات ديبج. انا عايز ال 20 تمشي في مسار، وال 30 تمشي في مسار تاني. اعملها ازاي الموضوع ده؟ انت هنا خلي بالك ده غير ده خالص. الاثنين هنا كانوا بيخشوا على نفس الديبج، انما هنا لا، انا عايز واحد ال 20 تروح في مسار وال 30 تروح في مسار تاني. حلو قوي. تعالى مثلا كده خلاص هتقول له ال 20. حلو. انا عايزها تروح في ديبج مثلا 16. طيب هتيجي هنا بقى هتلاقي بيقول لك المسج دوت بيلود اللي هي ال 20 لو بتساوي، لو كتبت هنا 20 هتروح خرج في واحد. بس خلي بالك من حاجه، هتروح على مسار اسمه واحد. ماشي طب تعال نجرب. تعال نغلط، احسن حاجه ان احنا نغلط. تعالى هنا تقول له برضو هنا ايه 20 30. حلو. هتروح فين؟ هتروح في 2. ايه 2 بقى وايه واحد دي؟ لو تعال ندوس دن في الاول كده، بس دوس دن. هتلاقي عندك ظهر النوز شكلها اتغير شويه، في مسار كده اهو وفي مسار تاني. لو انت جيت على المسار الاولاني ده هيقول لك ده بيساوي ال 20 وده بيساوي ال 30. حلو، احنا كده عملنا زي ايه تصنيف. تعالى كده نجيب هنا دي 16 عشان ايه بتساوي اللي انا عايزه. ال 16 هي اللي تعرض لي اللي بتساوي 20. طب وتعالى هنا برضو هنا ايه، تعالى نساوي ايه ال 30. طيب تعالى بس كده نبص على حاجه. خلي بالك هنا بقى انا ممكن هنا اعمل اكبر من او يساوي اكبر من او يساوي، اقل من او يساوي، اقل is true is false. ممكن تعمل حاجات كتير جدا. طب تعالى كده احنا طبعا انا في حاجه انا عاملها غلط، بس ايه يعني تعالى نجرب نغلط عادي، الغلط بيعلم برضه. تعالى كده ايه، تمام 17. حلو قوي. هي اشتغلت. هي المفروض اصلا ايه كنت اعمل دي نمبر. هي معموله سترينج ازاي مش فاهم. المفروض اصلا كانت تبقى نمبر. طب استنى كده ثانيه. اصل انا عامل دي لا، برضه المفروض كانت تدي زي ايرور كده. المهم خلاص، هي شكلها فيها حاجه. اصل انا لو انتوا واخدين بالكم هنا كده ده سترينج، هي المفروض اصلا تبقى نمبر. فمش عارف ازاي اصلا صنفتها. بس هي ايه يعني دي الفانكشن دي مالهاش علاقه بنمبر ولا سترينج. هي بتقارن. انا كنت فاكرها بتقارن سترينج بسترينج ونمبر بنمبر. مش مشكله. ماشي خلاص. يبقى اللي بيساوي 20 هيروح في واحد، واللي بيساوي 30 هيروح في ايه في 2. وعرفنا واحد واثنين دولت ان هم النودز دي. حلو قوي. خلاص دلوقتي كده مهما ابعت رساله هنا الرساله هتمشي كده، هتيجي هنا تعمل لها زي كلاسيفيكيشن كده او تصنيف، وبعد كده تروح على ايه على 16. حلو قوي. طب تعالى بقى نعمل حاجه تاني. تعالى مثلا نجرب حاجه تاني. تعالى مثلا نعمل دلوقتي كده كوبي كنترول سي كنترول في. انا عندي داتا كتير جدا بقى. تعالى كده عندي مثلا كنترول سي كنترول في. حلو. وتعالى برضو يعني ايه خلي ده 20 30. ماشي يبقى دي مثلا خليها 40. تمام. تعالى هنا دي خليها 50. تعالى دي خليها 60. تمام.
تعالى دي خليها 70. حلو أوي. فل. تعالى يا باشا بقى ايه، دخل كل ده على السويتش. انا عايز بقى، هقول لك انا عايز ايه دلوقتي. انا عايز اللي اقل من ال 30، اي رقم اقل من ال 30 او اقل من ال 40 يروح في ديباج 16، واي رقم اكبر من ال 40 يروح في ديباج 17. تمام. هعمل الموضوع ده ازاي؟ هقول لك. هتيجي تخش برضه على السويتش. ماشي. السويتش بتقول لي المسج، انت هتقارن كل ده، هتعمل الكومباراتور دي على المسج دوت بيلود. لو ممكن تقدر تعملها على التوبيك، بس خلينا دلوقتي ايه، مع بعضنا كده واحده واحده. تعالى مثلا ايه، تعالى هنا. ماشي. انا عايز اقل من ال 40، اقل من او يساوي بقى ال 40، اقل من او يساوي ال 40. حلو. هيروح فين يا عم؟ اقل من او يساوي ال 40. حلو. طيب وعايز اللي اكبر من ال 40. خلي بالك، اكبر من ال 40، مش اكبر من او يساوي، اكبر من ال 40. عشان خلاص انا عايز اللي هي ال 40 نفسها تروح في 16. تمام كده عملت الكومباراتور بتاعه. تعال ندوس دن. خلاص كده ال 20 وال 30 وال 40 هيروحوا على ال 16، ال 50 وال 60 وال 70 هيروحوا على ال 17. تعال نجرب كده. ندوس ديبلوي. ديبلوي طبعا كانها سيف زي ما قلنا. هتدوس 20 اتعرضت في 16. هتدوس 30. شوف بقى ايه، بص عليهم كده هتلاقيهم ايه، اتصنفوا خلاص. حلو قوي. طب مثلا انا مش عايز اقارن ارقام، انا عايز اقارن سترينج. حلو قوي، حلو الكلام ده. تعالى كده نخش. تعالى مثلا نخلي ال 20 دي، خليها مثلا ايه، احنا عايزينها ترو فولس مثلا. تعالى بوليان كده، دي ترو. تمام. طب تعالى دي نخلي ال 30 دي خليها فولس. تيجي كده هنا اهو، تدوس، هتختار بوليان. بس انا عايزها ايه، دوس عليها كده تخليها انا عايزها فولس. حلو قوي. ماشي. انا عايز بقى ال 30 تروح في مسار، يعني مثلا ترو تروح في 16 والفولس تروح في 17. حلو. كده بقى هبدا ازود شرطين كمان. حلو. زودنا شرطين. عايز تزود شروط، تزودها منين بس؟ معلش كده عشان ايه بجري. فالمهم عايز تزود شروط، هتلاقي كلمه عندك كده كلمه اد، هتدوس عليها. ده كده شرط تقدر تضيفه، هيروح على مخرج 3. وفي شرط كمان، شرط كمان 4. حلو. انا عايز بقى ترو يبقى يروح في مخرج 3 مثلا. ترو يروح في المخرج 3 ده. فهتيجي هنا كده تدوس، هتلاقي عندك اس ترو. اس ترو. ماشي. ده كده لو ترو هيروح على الثلاثه. طب هتلاقي برضه عندك حاجه كده اسمها اس فولس. اس فولس لو فولس هيروح على 4. حلو. تمام. تعالى بقى كده ايه، 3 انا عايز امسك فين. 3 تروح على 16 عشان دي ايه، لو انت جيت وقفت عليها كده اس ترو. وده يروح على رابع نقطة دي is false، يبقى تروح على كام؟ على 17. تعال نجرب كده. ندوس ديبلوي، نمسح على بس ندوس ديبلوي. تمام. is true. is true. is true على 16. ماشي. تعال نشوف false كده. false راحت على كام؟ على 17. تمام. تعال بس كده نمسح، نمسح دولت عشان ايه بيعرضهم. نمسح دولت بس. شوف كده جرب، عشان بس كنت موصل بيهم. فهو برضو السويتش دي مش بتفرق يا جماعة بين السترينج والنمبر. كده هتلاقي ايه، مره واحده بس هيظهر، مره واحده بس يعني تظهر مره اهو. ترو راحت في 16 وسبولز راحت فين؟ في 17. انا عندي بس تكه زياده في الماوس يعني بس ايه، عشان ايه، في تكه زياده كده، بيديني تكه زياده. المهم تمام كده. دي كل اللي انت عايز تعرفه عن الايه، عن السويتش. طب تعالى برضو كده نجرب كلمه مثلا كده، اي كلمه. نخليها مثلا string اي كابيتال. تعالى نخرج دي كلمه نخليها مثلا string بي كابيتال. نمسح. تعال نجرب بس كده حاجة، نقول له بقى لو 40، أو خلينا هنا دي، أو ماشي خلينا هنا دي. تعالى كده نخلي دي سترينج اي كابيتال. لو اي كابيتال لو بتساوي بقى، لو اي كابيتال جالك طلعه على 1. ماشي. ولو بي كابيتال جالك طلعه على ايه، على 2. طبعا شوف عطاك حاجة حمراء كده ليه؟ إن ده هو ده اللي كنت بتكلم فيه، إن ده سترينج وأنت هنا بتبعت له نمبر. لا فأنت ايه، خليها ايه، سترينج بقى. تمام. هتدوس done. تعالى. لا لسه بقى ايه، ما نظبط دول. طيب
ده الاي توصله هنا ماشي، وده البي توصله هنا فل. تعالى دوس ديبلوي، ابعت داتي خلاص. بيقول لك ايه وصيغته سترينج و16، بي سترينج و17 بس. ده كل ما يخص السويتش. اي حاجه انت عايز تعرفها عن السويتش. طب تعالى بقى نكمل النوت تانية، بس ده هيبقى في فيديو تاني، بس عشان ايه الفيديو ده طول. فالسلام عليكم، وان شاء الله دقيقة وهبدأ فيديو جديد بإذن الله.